أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أفضل صلواتك عددا وأنمى بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا ومددا على أشرف الحقائق الإنسانية ومعدن الدقائق الإيمانية وطور التجليات الإنسانية ومهبط الأسرار الرحمانية وواسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وأفضل الخلائق أجمعين حامل لواء العز الأعلى ومالك أزمة الشرف الأسنى شاهدي أسرار الأزل ومشاهد الأنوار السابق الأول وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكم ومظهر سر الجود الجزئي والكلي وإنسان عين الوجود العلمي والسفلي وروح جسد الكونين وعين حياة الدارين المتخلق بأعلى رتبة العبودية المتحقق بأسرار الربوبية صاحب المقامات الاصطفائية والكرامات الارتضائية سيد الأشراف وجامع الأوصاف الخليل الأعظم والحبيب الأكرم المخصوص بأعلى المراتب والمقامات والمؤيد بأوضح البراهين والدلالات المنصور بالرعب والمعجزات والجوهر الشريف الأبدي والنور القديم المحمدي السرمدي سيدنا محمد المحمود في الإيجاد والوجود الفاتح لكل شاهد ومشهود وحضرة المشاهد والشهود نور كل شيء وهداه وسر كل سر وسناه الذي شققت منه الأسرار وانفلقت منه الأنوار السر الباطن والنور الظاهر السيد الكامل الفاتح الخاتم الأول الآخر الباطن الظاهر العاقب الحاشر ناهي الآمر الناصح الناصر الصابر الشاكر القانت الذاكر الماحي الماجد العزيز الحامد المؤمن العابد المتوكل الزاهد القائم القاعد الراكع الساجد التابع الشهيد الولي الحميد
برهان الحجة المطاع المختار الخاضع الخاشع البر المستنصر الحق المبين طه ياسين المزمل المدثر سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين النبي المصطفى والرسول المجتبى والحكم العدل اللطيف الخبير الحكيم العليم العزيز الرؤوف الرحيم الغفور الشكور العلي الكريم نورك القديم وصراطك المستقيم محمد عبدك ورسولك وصفيك وخليلك وحبيبك ووليك ونبيك وأمينك ودليلك ونجيك ونخبتك وذخيرتك وخيرتك وإمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي المكي المدني التهامي الشاهد المشهود الولي المقرب العبد المسعود الحبيب الشفيع الحسيب الرفيع المليح البديع الواعظ البشير النذير العطوف الحليم الجواد الكريم الطيب المبارك المكين الصادق المصدوق الأمين الداعي إليك بإذنك السراج المنير الذي أدرك الحقائق بجمتها وفاز ووفاق الخلائق برمتها وجعلته حبيبا وناجيته قريبا وأدنيته رقيبا وختمت به الرسالة والدلالة والبشارة والنزارة والنبوة ونصرته بالرعب وظللته بالسحب ورددت له الشمس وشققت له القمر وأنطقت له الضب والظبي والذئب والجزع والزراع والجمل والجبل والمدر والشجر والحجر وأنبعت من أصابعه الماء الزلالا وأنزلت من المزن بدعوته في عام المحل والجدب
وابل الغيث والمطر فاغشوا الشبا منه الفقر والدخر والوعر والسهل والرمل والحجر والمدر وأسريت به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماوات العلا إلى سدرة المنتهى إلى قاب قوسين أو أدنى وأريته الآية الكبرى وأنلته الغاية القصوى وأكرمته بالمخاطبة والمراقبة والمشافهة والمشاهدة والمعاجنة بالبصر وخصصته بالوسيلة العظمى والشفاعة الكبرى يوم الفزع الأكبر في المحشر وجمعت له جوامع الكلم وجواهر الحكم وجعلت أمته خير الأمم وغفرت له ما تقدم من ذنبه وما تأخر الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجلى الظلمة وجاهد في سبيل الله وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه فيه الأولون والآخرون. اللهم عظمه في الدنيا بإعلاء ذكره وإظهار دينه وإبقاء شريعته وفي الآخرة بشفاعته في أمته وأجزل أجره ومثوبته وأبدي فضله للأولين والآخرين بالمقام والمحمود وتقديمه على كافة المقربين بالشهود. اللهم تقبل شفاعته الكبرى وارفع درجته العليا وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى. اللهم اجعله من أكرم عبادك عليك شرفا وكرامة ومن أرفعهم عندك درجة وأعظمهم خطرا وأمكنهم عندك شفاعة. اللهم عظم برهانه وأفلج حجته وأبلغه مأموله في أهل بيته وذريته. اللهم أتبعه من ذريته وأمته ما تقر به عينه وأجزه عنا خير ما جزيت به نبيا عن أمته وأجز الأنبياء كلهم خيرا
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما شاهدته الأبصار وسمعته الآذان، وصل وسلم عليه عدد من صلى عليه، وصل وسلم عليه عدد من لم يصل عليه، وصل وسلم عليه كما تحب وترضى أن يصلى عليه، وصل وسلم عليه كما أمرتنا أن نصلي عليه، وصل وسلم عليه كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله عدد نعماء الله تعالى وأفضاله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته وعشيرته وأصهاره وأخطانه وأحبابه وأتباعه وأشياعه وأنصاره، خزنة أسراره ومعادين أنواره، كنوز الحقائق وهداة الخلائق ونجوم الاهتداء لمن اقتدى بهم، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا. وارض عن كل الصحابة رضا صرمدا عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذاكر وكلما سهى عن ذكرك غافل، صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء ولنا صلاحا، وآته الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود واللواء المعقود والحوض المورود. وصل يا رب على جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين وملائكتك المقربين، وعلى سيدنا الشيخ محي الدين أبي محمد عبد القادر المكين الأمين، صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السابق للخلق نوره، الرحمة للعالمين ظهوره، عدد ما مضى من خلقك وما بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيد بالحد،
صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء، صلواتك التي صليت عليه صلاة معروضة عليه مقبولة لديه محبوبة إليه، صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا، صلاة تملأ الأرض والسماء، صلاة تستجيب بها دعاءنا وتزكي بها نفوسنا وتحيي بها قلوبنا وتحل بها العقد وتفرج بها الكربا ويجري بها لطفك في أمري وأمور المسلمين، وبارك لنا على الدوام وعافنا واهدنا وامددنا واجعلنا آمنين، ويسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا، وتوفنا على الكتاب والسنة واجمعنا معه في الجنة من غير عذاب يسبق بنا، وأنت راض عنا غير غضبانا، ولا تمكر بنا واختم لنا منك بخير وعافية بلا منحة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.